دكتور فود، انا وحنا زهقنا كثير بالضيعه، خدنا please على بيروت. لك ما تكرم عينك انت وحنا، يلا تعالوا. وصلنا عم حنا على بيروت. انا اشتقت لبيروت. يعني لازم نلاقي محل لإلي ولإلك ولحنا. وين ممكن نلاقي مكان فيه العاب واكل بنفس الوقت؟ عم شوف على ال social media محل اسمه ارينا ضبيه. فيه العاب لحنا. هذا جسر نهر الكلب، بتعرفي هذا الشيء؟ ما فهمتش ليش سميتوه نهر الكلب؟ خليه يقولوا لنا بالتعليقات. وصلنا. يعطيك العافية. Okay، ما بدك تاكل قبل ما افوت لهون؟ خبرونا شوي شو بتعملوا هون؟ Indoor playground، فيهم اولاد من عمر سنة ل 12 سنة بفوتوا وبيلعبوا، وبرا في عندك ال outdoor. هون inflatable، بفوتوا الاولاد بيلعبوا. يلا دكتور فود نفوت حنا يلعب شوي. Okay يلا روح. بلا بدك تطلعي معنا. اطلع. تعال من هون. يلا حنا جو. يا ريت فيني العب معهم. Next time بنجيب يوسف كمان. شو هيدا؟ فينا نحطه بهيدا؟ بتزبط لعمرو؟ ايه اكيد بتزبط. ايه يلا، ايه روق شوي. تمام، ما بده خلص. ليك ليك. ايه وين الاجر هون؟ لازم نجي لهون لابسين شورتات و running shoes. خليه يجربهم بلا. كثير حلو هذا المشروع، مبسوط لانه ابني كثير مبسوط. معقول اخر شيء ناكل لقمة وما تكون قد وقدود كل هالمشروع الكبير؟ ما بعرف اذا الاكل طيب هون او لا، لازم نجرب ونحكم. لازم نوجه كلمة للاهل انهم لازم دائما يطلعوا اولادهم، يغيروا لهم جو، يعملوا activities عشان الطاقة السلبية كلها تطلع. لازم تجيبون على ارينا طيب. لا لا حوقع، اوعى تفلتني، بزعل منك والله. هون شو بتعملوا؟ Birthday section outdoor، فيكم تفوتوا تشوفوا ال section. هو عم يمشينا، مش نحن عم نضرب. خلينا نشوف شو رح يعمل. شو بيعمل؟ يلا. حبيت هيدي ال activity للاولاد. في اشياء جديدة هون بيلعبوا فيها الاولاد، ما بشوفها غير محل. هيدا المطعم؟ في مطعم هون. ايه شو هال view الحلو، في برود، بحس حالي قاعد انا بالضيعة على ال view على الجنينات. لك جيب لي high chair للولد. جبتك على بيروت ولا ما جبتك؟ لنا 4-5 ساعات، تعبتي؟ بيروت ما بينتعب منها، المدينة التي لا تنام. المنيو. في اصناف كثير على المنيو. مش الافضل نبعت ورا الشيف؟ لازم. لو سمحت بعزبك تعيط للشيف. يلا اكيد. يعطيك العافية دكتور فود. شيف وزاني، قد ايه وزنك؟ عائلة وزني. عائلة. تحية لكل متابعينا على الاراضي الجنوبية. بدنا ناكل شيء طيب على ذوقك، شو بتنصحنا؟ دوقك بيتزا، مش عم دوقك شيء انا عامله special هون بالمحل، معروفة انه في dynamite shrimp بلبول، طورت عملتها ساندويتش. الشيفين اللبنانية على طول عندهم حس التطور. حنزل لك shrimp noodle. ما حسب حساب حنا بشيء ابدا. حنا special، حنزل له لحنا chicken tender. خلينا نسال صاحب المحل، بهيك مشروع وبقلبه مطعم بيسع تقريبا 350 شخص، هل هو مربح؟ لانه عاملين سعر كتير حلو لل playground، عم نقدر نجذب العالم لانه عم يقعدوا يتغدوا باسعار مقبولة. الحمد لله، بشكر الله، كل العالم عم تيجي تعمل اعياد عنا. كثير العالم بهمها تعرف هالتفاصيل. اذا اليوم قررت انا بعد سنة بدي اعمل عيد ميلاد لحنا، قل لي قد ايه بكلفني 100%؟ عنا الشيء ببلش من $15 على الولد، يعني اذا 10 اولاد تعمل ال birthday ب $150. $15، يعني شو بتقدم فيه؟ بتتضمن animation للاولاد و decoration، بتعمل لهم اكل وبيطلع لهم شرب و access على ال playground. بس شو الاكل يلي بتقدمه ب $15؟ كل شيء بحبوه الاولاد، عنا ناجتس، عنا بنه، عنا برجر، بيتزا اكيد كمان. كثير رخيص. طيب خلينا نشوف الاكل هلا يا شيخ. روح حبيبي روح. حنبلش نحضر الفريدو بيتزا للدكتور فود، مشان ما حدا يسال ليه ما بيلبسوا كفوف وقت اللي بيفتحوا العجين، الكف على العجين بلزق. صوص الفريدو، الجبنة، الدجاج، مشروم، فوتها على الفرن. Chicken tender لحنا. بدنا نحضر shrimp noodle، ريدس، جزر، فليفلة، صوص، بنزيد النودل، نخليهم يعشقوا بعض. سمسم. هيدي الساندويتش اللي قلت له انا للدكتور فود، shrimp، mozzarella، dynamite sauce، chips، خس. واحد. هلا صرنا جاهزين. طلع. هيدي الداينامايت. Okay. Wow. محمد، هذا الساندويتش اللي قال عنه الشيف، dynamite shrimp. Wow. جد wow، فعلا wow. اذا طلبها بلا حر تعطيها بلا حر؟ اكيد. فعلا كثير طيبة يا جلباب. والخبزه دقيقه. نودلز. Wow، حتعشقها هاي for sure. هيدي طيبه. Quality الاكل هون ممتاز. اللي عنده صالات العاب، الاولاد بيجوا، فالاهل مجبورين يجوا معهم. بيطعمون أي شيء. اي شيء. ولكن هذا المحل لا، لو حنا مش معي بيجي بياكل فيه. بطلب هذا الساندويتش، اوعى تشيلوه. هذا الفريدو بيتزا هي طيبه، دوقيها. بحس حنا حيحبها كمان هاي. عالم ما بحب الصوص طماط فيها تيجي تاخذ هيدي، كثير طيبه. بس فيك تشيل شقفة من هاي، تشيل شقفة من هيدي وتحطها فوق من هاي. اعملي وحده. انت من وين؟ من جنوب قلت لي يا شيف؟ من انا. تفضلي فوت. كثير طيبه. لا، جرب. جيبها اذا فيك تجيبها. والله العظيم لازم تنزلها بالمحل. هلا انت رحت عملت لنا الاكل وانت اهتميت ودكتور فود وشروق، تخيل انت مش موجود هون. نفس ال quality. اذا انت مش موجود هون كيف بيعملوا هيدا؟ نودلز مبرشنه بكياس، فليفله والبصل بيكونوا مقطع بال service، بيشيلوا بيحطوا بمشي. الصوص تبعها هي اربع انواع صوص، انا خلطهم، بشيلوا باللوش، يعني نحن معايير اليوم. هذا الشيف بيحافظ على نكهة المحل وعلى استمرارية المحل. هلا اذا غاب له شهر على المحل اخر همه، ولا صاحب المحل ينزعج. الشباب كلها بتشتغل على جراماجات. شو هذا التندس شغل وين ويلكو؟ هيدا انا بعمله بالمحل. دجاج نظيف. ويلكو. ويلكو بيجيب الدجاج ولا هذا ويلكو صار اعلان صنع ذاكرين اسمه مثلا بطل يدفع حقه للاعلان. هو نقيب الدجاج بلبنان. بدي اقول لكل العالم هلا العزابه يجوا لهون ياكلوا هيدا dynamite shrimp sandwich، مميزة ما حدا عملها بلبنان. كثير طيب الاكل، كثير طيب، ولكن هيدي انت ميزت حالك فيها. شو مسميها؟ Spicy dynamite shrimp. انت اخترعت هاي الساندويتش، صح؟ صح. فيني بمجال هذا الساندويتش سميها دكتور فود ساندويتش هون بارينا ضبيه؟ ما في مشكله. بس انت عاملها، ما عندك مشكلة؟ ابدا، ما عندي مشكله. حسيته تضايق ولا لا؟ بدي اعزلك الفاتوره. تفضل. Okay، جينا ثلاث اشخاص، قد ايه بتتوقع تطلع الفاتورة مع الالعاب اللي لعبها حنا، مع الاكل، مع كل شيء؟ شي 100 دولار. شو 100 دولار؟ 48 دولار. دكتور فود، على 10 قديش بتقيم ارينا ضبيه؟ هيدا مشروع بلش انا بضحكة حنا مع كل playground، نظافه، مع الاستقبال، كيف تعاملوا مع حنا، مع الاكل الطيب والساندويتش ال dynamite shrimp. مكتر حكي كثير، صح؟ 10 على 10. دكتور فود، امتى حتاخذني على بيروت المرة الجاي؟ بالشتويه، بالشتويه.